sorry حياتي، sorry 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 sorry. خلص بفهمك، انا بفهمك. هاي ال sorry، هاي ال sorry تحصيل حاصل عندك. عادي خلص، بدك تتاخري، ما فيك الا بدك تتاخري. انت مش علي يعني عم تحكي، كنت عند سولا يعني باخر، وبعدين بدي اجي ما في سيارة، انا شو بعمل؟ جيت تاكسي. ماشي الحال، هلا اذا اضطر الواحد بيجي تاكسي، منا مشكلة. طيب وعجقه. هلا المهم شو؟ عشية ما تنسى. شو في عشية؟ العرس. عرس؟ لك ايه شو عم تبلعي بريقك؟ عرس، عرس المميز. عرس المميز؟ لك بسام ولما. شو نسيت؟ اكيد اكيد عرس بسام اكيد. ما تعملي لي هلا بالرز بصل. لا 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 اكيد ذاكره. الساعة 9 انا بوصل 9 الا ربع. بزمر لك تنزلي دغري. واخيرا اشتريت سيارة، اشتريت سيارة، اشتريت سيارة، اشتريت سيارة. لا ما اشتريت سيارة. شو لكن؟ اشتريت زمور. زمور؟ يا حوي ها. تنزلي تضرب انت وهالزمور. بس تنزلي ندبر حالنا، ناخذ اول فان ونضل صاحبي.